اخويا واش انا والده كنديك للمدينه؟ كيفاش والده؟ وما انا والدك، انا مالي سوقي فيك. طالب ديبلوم بغيت نبات معاه. بات معايا؟ واش انت مريض ولا معايا؟ قلت لك شايطه، غتجي شايطه، غتجي تبات معايا في دارنا انا. لا صافي يلاه نمشيو اختي للمدينه. وحيدي دابا انت، دابا علاش تلوح يدك؟ دابا علاش لوحتي يدك عليا؟ شوف ما كاين لا هادي لا هادي، المخزن راه يحضر دابا انا وياك. ما قلت حتى شي كلام د العيب اختي. وحيد يدك راه غنقتل منك، غنقتلك. السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم معيز مرموش، جيتكم فيديو جديد. هذا الفيديو في مدينه قنيطره. المهم جيت لمدينه قنيطره باش ندير فيديو هنايا الناس ديال قنيطره، نشوف ردة الفعل ديالهم. غادي نمشي نسول شي واحد ولا شي وحده طالب ضيف الله بغيت نبات معاه، نشوف ردة الفعل ديالو واش غادي يدخل يبيتني ولا لا، ولا غادي تكون ردة الفعل ديالهم وحده اخرى. المهم خليكم تشوفوا الفيديو، ما تنساوش ديما like و subscribe و commentaire زوين بحالكم كما العاده. ديما معيزو مرموش. Adiós. السلام عليكم اختي، بغيت نسولك الا جيت على خاطرك واحد الدقيقه اللي يسالك اللي يسالك. اختي انا جيت لهاد البلاصه اختي في قنيطره، انا ماشي ولد هنايا. واختي وقالوا لي راه الكيران هذيك، واش بلاصه الكيران اختي؟ لا خويا هادو بلاصه الطوبيسات. طوبيسات؟ الكيران خويا خصك. قالوا لي واحد الرجال قالوا لي بلاصه الكيران. لا لا خويا كيكذبوا عليك، هادو ماشي بلاصه الكيران، هادو الطوبيسات. الكيران خصك تشد طاكسي وتمشي. فين اختي؟ الكيران، اما هادو خويا الطوبيسات عاد كيكذبوا عليك. ماشي بلاصه الطوبيسات؟ لا وراه الطوبيسات ماشي الكيران. اختي اللي يسالك وشحال المده دابا باش نمشي للمدينه؟ المدينه ماشي المهم ما كاملاش شي 10 دقائق بحال هكاك. باش على رجلي ولا في طاكسي؟ لا لا خويا في طاكسي. الا مشيت على رجلي اختي بعيد. بعيد ماشي شويه. الطريق راك عارف دابا الشمس دابا وهذا ضروري خصك تمشي. المهم اختي الا جات على خاطرك وما داش من نقله الصواب، انا ماشي ولد هنايا اختي، الا جات على خاطرك يلاه توصليني للمدينه اختي الله يسهل عليك. خويا واش انا والدك؟ انا والدك كنديك للمدينه. كيفاش والداني؟ وما انا والدك، انا مالي سوقي فيك خويا، سولتيني انا جاوبتك صافي. دابا انا جيت اختي انا ما قلت حتى شي كلام د العيب. انا خويا ما قلت لك حتى شي كلام د العيب. دابا مشى عليا الحال دابا، شوفي شحال في الساعه دابا، خفت اختي يمشي عليا الحال. الا كان طالب ضيف الله بغيت نبات معاه. بات معايا؟ واش انت مريض ولا معايا؟ لا في داركم الا بغيتي زعما. لا خويا تبات في دارنا، واش ما قلت لك شايطه، غتجي شايطه، غتجي تبات معايا في دارنا انا. لا جيتي سولتي على والديك وداركم ولا عندك. لا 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 دابا انت جيتي سولتي على المحطه، واش الطاكسي ديال المحطه؟ انا شفتك ديك الناس، انا شفتك ديك الناس واللي عمرها دار داكشي باش كنت كتهضر. انا ما كنت عارف باينه فيا انا الله يعمرها دار. باينه فيا الله يعمرها دار. وما كاينش تبقى ما عادي يا اختي. ودابا باينه فيا انا الله يعمرها دار. دابا عرفتي شنو غدير؟ عرفتي شنو غدير؟ يلاه اختي دابا قلتي المدينه من لهيها. المدينه من هنايا وصافي يلاه نمشيو اختي للمدينه. وحيدي دابا انت، دابا علاش تلوح، دابا علاش تلوح يدك؟ دابا علاش لوحتي يدك عليا؟ دابا انا ما قلت حتى شي حاجه، انا قلت لك يدك علاش غتلاوحها؟ لا قلت لك بغيت نمشي للمدينه. دابا انت جاي غتعاق عليا هنا في مدينتي ولا؟ لا لا حاشا. دابا جاي تعاق عليا في قنيطره؟ حاشا لا حاشا. كيفاش حاشا لا؟ حاشا انا قلت لك نمشي للمدينه اختي ولا بات معاك عادي ما فيهاش. واش تبات معايا؟ واش انت مريض؟ تبات معايا؟ واش قلت لك انا شيطه غتبات معايا؟ طالب ضيف الله. عرفتيني دابا انت دبرتي فيها معايا في هاد الساعات. وحيد يدك. دابا حيد يدك. حيد يدك راه غنضربك. حيد. ما قلت لك حتى شي كلام د العيب. لا لا التليفون. ما قلت حتى شي كلام، ما قلت حتى شي كلام د العيب اختي. باش هاد المره تتعلم تبقى تجي تعيق على بنات الناس. ما قلت حتى شي كلام د العيب اختي. كلشي العيالات شايطات ولا؟ ما قلت حتى شي كلام د العيب، انا ما قلت لك لا شيطان، قلت لك طالب ضيف الله. وحيد يدك ما تعصبنيش. ما بقيتش باغي والو اختي. دابا خويا درتي لنا الشوهه. غنشوهك هنا. درتي لنا الشوهه دابا. غنشوهك حيد يدك. ودابا درتي لنا الشوهه ما بقيتش باغي والو اختي. ما باغي والو. اخر مره باقا تجي تخزز في هاد المدينه هادي. سمعتيني؟ وانا ما بغيت حتى شي حاجه. اخر مره سمعتيني؟ صافي صافي اختي درتي لنا الشوهه عباد الله. غنشوهك اليوم، غنشوهك هنا. صافي دابا انا بغيت نمشي اختي للمدينه. شو قابطك؟ سير للمدينه صافي طلق. ما غتمشيش، ما بقيتي غادي للمدينه لا ولا غتبقى هنا، غتبقى قتله هنايا. علاش ناكل؟ وحيد يدك، وحيد يدك. ودابا يطلقي دابا درنا الشوهه جمعي لينا عباد الله. وليتي دابا كي وليتي؟ دابا انت راجل دابا. كيفاش راجل؟ ماشي راجل. كيفاش ماشي راجل؟ ماشي راجل. ويا حيدي اختي ماشي راجل، يا حيدي نمشي. وحيدي اختي نمشي في حالي، راه بغيت نمشي للمدينه عندي الشغل. والله الا مشيتي شي مدينه. ودابا يطلقي مني. لا حيت قبيله قلت لك شي الطاكسي سير للمدينه ما بغيتيش تمشي، بغيتي تخزز عليا. لا علاش نتخزز عليك؟ التخزز دابا كيفاش دايره تعرف مع من درتيها. دابا يطلق يطلق نمشي. وراه غنشوف. واطلقي. اجي لهنايا. واطلقي. اجي لهنايا. اجي لهنايا. وتلقي. ما غاجي لهنايا. وتلقي تلقي تلقي وتلقي دابا تلقي. وتلقي. تلقي اختي انا باغي نمشي للمدينة دابا بغيت. ما غاتمشي للمدينة. اخويا هضر مع هادي اخويا. اول خويا وليتي دابا بحال الاولية. خويا. خويا. حيدي. ما بغيتي دابا. وحيدي دابا. واش انا وياك المخزن. علاش نمشي للمخزن؟ تتحرش بيا. انا تحرشت بيك. انت تتحرش. اش هاد الباطل اختي حطيتي ليا؟ ما يدار مساري راه خويا ما كاين والو هادي راهي شوية. وانا راه الزلمة ما عارفنيش انا حمقى. كيفاش حمقى؟ ومسطيه انا. حيدي شوفي على وهي ديالك راه غنقتل منك غنقتلك. شوف والك طاح. دابا انا غنفكري معاك المخزن اليوم. واه اسمعيني اختي اللي يسهل عليك. واش دابا سروالك طاح لك دابا؟ وصافي وصافي ها خلي وصافي دابا حيدي اختي مشي. وشوف ما كاين لا هادي لا هادي المخزن راه يحضر دابا انا وياك. صافي حيد يدك باش تبقى تعلم. وحيدي يدك. جاي من شوف انا جاي دابا جاي بقى تخزز عليا انا. دابا حيدي يدك. بديتي جاي تخزز عليا. لا اختي واش انت مسطر ولا مال؟ صافي انا نمشي في حالي ما كاين حتى شي حاجة. ما غاتمشيش في حالي. نمشي في حالي. والله لا مشيتي. واش الناس قنيطره دايرين هكا؟ الناس قنيطره دايرين هكا. هادشي تنشوف انا اختي تيتعداو على بنادم. انا تعديت عليك؟ وي هادي جيتي انا واقفة جيتي بغات تطوط عليا. اختي تلقي دابا تلقي اللي ما غنطلقش منك وعصبتيني. صافي ضحكت وعصبتيني شي دابا ما غنزهقش معاك. واسمع والله تحب غتموت. حيد يدك. اسمع حيد يدك. اسمع اسمع. كما كتشوفوا اخوتي هنايا كان غادي يكبر المشكل بزاف بزاف، بقات كتغوت وجا واحد 4 الدراري ولاد حومتها، كان غادي يكبر المشكل بزاف بزاف. وفاش دخلوا معايا هنايا في الكاميرا قلت لهم حاولت نقنعهم بلا كاميرا خافية، قالوا لي ما بغيناش نبانوا في كاميرا خافية، وتنحترم الراي ديالهم. الحمد لله حيت خرجات سالمه والحمد لله، وحاولت باش نفهمها بلا كاميرا خافية. المهم خليكم تكملوا الفيديو. سمحي لي بزاف اختي والله انا تنديري مقالب اختي، بغيت نجي القنيطره نصور ندير مقلب طحت بك اختي، راه درتي لي الشوهه ما عمر وقع لي بحال هكا اختي. شوف باش كتعلم مع من تهضر اخويا، راه ماشي انا غاده دايزه غتلاوح عليا وتدخليني معاك. شنو بنت لك دابا انا؟ سمحي لي اختي، هي واش هاني كدوزي معايا؟ ما كاين حتى شي مشكل ياك؟ ماشي مشكل صح، كدوزي معايا وكاش مشكل؟ لا ماشي مشكل. ليس سمحي لي بزاف اختي، ليس لي نور كطريفه ليس.